خويا الزيتوني، السلام عليكم، بخير. بغيتك تحكي لنا على هاد الالبوم هذا اللي فيه واحد الاساطير ديال الاغنية الشعبية ومنهم انت. بغيت تكلمي على هاد الاغنية هذه، هاد جات مؤثره. السلام البويدي وتحية كبيرة للجمهور ديالي، وكنقول لك التحية مصطفى بورغون. هاد disque الحاج كنا درناه، كان جابوا لنا ميلود ديال مسناوه، كتبوا، عيط الفقير، عيط ليا، عيط العيروب الحميد مسناوه، عيط لينا على داك الدري اللي كان توفى في فلسطين. disque وتبارك الله ال disque هو دابا راه كنا سجلناه في 2001 عند الشاويه. وسولتيني عليه الحاج، هو disque راه زوين، صبي صغير المهمه، وهذا الشيء اللي كاين الحاج، وال disque راه زوين، والسلام عليكم. تبارك الله عليك. الله يحفظك الحاج. كان.